باوع ذيك شلون تخبل. باحة. شلون حلو مو؟ عاد باحة باحة تموت. تعرف شنو يا أخي؟ باحة الثانية، باح باح. الله اكبر، شنو هذا؟ شنو النسوان؟ ما ادري، غلس بس لا تصيح، ما ادري تخبل من عنده. خوش ولد والله، غير انا اعرفه. ما ادري تخبل من عنده. انا اعرفه، غير ما شو سنين، خوش ولد. عمر، هسه اجي. شنو عندك ولد؟ ها علاوي، الله يسعدك. هلا. شلونك؟ شو اخبارك؟ انا ولك يا معود. والله موجود. والله صار لي سنه ادور عليك، رقمك ماكو. والله العظيم مشتاق لك، شكو ماكو. والله ماكو سلام. الله اكبر، تو كان يحكي عليه. اقول لك علاوي، عندنا منو وياك؟ صاحبتي. وما ادري، اقول له فد منا صاحبتها بنت عمها بنت خالتها، والله صاحبك حديقه. ما اجي، هسه رايحين للكوفي. ايه. تعال ويانا بعد شيء. اجي وياك؟ لك والله انت صاحبي، لك والله العظيم انت احسن من هذا ولد عمار. اصلا ساعه اقص بيك، امشي امشي، ما انت لا تصلح. يا صاحبي احسن بحري، يا رفيق صوبتنا وما خطني شانك، كنت من كبرة اشك ثاب عليك.